تركت الشارع تجين وسبرديلة، دايرين أوكار المسخ والرذيلة، شبكة منظمة فاسدة أشهد الويلة، عمل مشترك بين جليل وجليلة، وانتم كتعرفوا يا سيادي المخزن ما معاه حيلة. سلام الله عليكم أينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم. فيديو جديد، موضوع جديد، بارطاج اللايكات، والله يخليكم بحال الورود مزينة المشاميم، عمركم ما تدبلوا بإذن الله. وأنا غادي نقول على بركة الله. موضوع الحلقة 3 نقاط رئيسية: دور سعيدة شرف وصوفيا طالوني، اعتقال أبو رضا، الزروالي يتهم تحفة والخصوم يردون. يا بسم الله توكلنا على الله. غادي نرجعوا لقضية ولد الشنوية. وانا في اول خروج ربطت هاد القضية بحمزة مومبيبي، وقلت لكم اودي حسبوني انا واحد الانسان تنخرب، لكن والحمد لله كان التوقع في محله، لان اليوم العديد من القنوات كيربطوا هاد القضية ديال ولد الشنوية بقضية حمزة مومبيبي لسبب واحد، هو ان الملف ديال حمزة مومبيبي مازال مفتوح، وهذا حمزة اللي هو اسم وهمي مازال ما عرفناش، وان الشبكة ما طاحتش كاملة، طاحوا غير بعض الافراد، وبعض الافراد ما طالهمش البحث وما تجبدوش في البحث. غادي تقول لي كيفاش عمي عمارة؟ بما انني كنت انا داخل في هذا الملف وهضرت عليه ومشيت لمراكش وحضرت الجلسات، هنا غادي نستحضروا جوج الاسماء، واللي هي سعيدة شرف، الفنانة سعيدة شرف، وصوفيا طالوني. باللي كنجيو سعيدة شرف هي اللي فجرت هاد القضية ديال حمزة مومبيبي وتبناها المجلس الوطني لحقوق الإنسان فرع مراكش في الشخص المديمي، واللي هو مشى للحبس بسبب هاد القضية، وأن الفنانة دنيا باطمة مشات للحبس بسبب هاد القضية، وخوتها مشات للحبس بسبب هاد القضية، وغلامور مشات للحبس بسبب هاد القضية، واللائحة طويلة. وقلنا أن اللعنة ديال حمزة مومبيبي غادي تبقى تابعة العديد من القنوات، لأن الملف ما تسدش، لأن الملف كنت تسد ما غاديش نربطوه بولد الشنوية. هنا غادي نطرحوا سؤال من شقين، تنقولوا اشنو هو الدور ديال سعيدة شرف واشنو الدور ديال صوفيا طالوني. ملي كنجيو سعيدة شرف كنلقاوها كتدافع بصراحة على ولد الشنوية، وهنا كنطرحوا سؤال: علاش كتدافع عليه؟ واش هي العلاقة اللي بيناتهم؟ واش مثلا شد عليها شي حاجة؟ يمكن هذا نقول انا مستحيل، والله اعلم، ولكن واش هي كانت عملية استدراج لولد الشنوية؟ كي اللي غادي يقول لك عمي عمار انا ما غادي نشرح والو، راه الفاهم كيفهم من راسو. ثم غادي نجيو صوفيا طالوني، واللي هي ما طالهاش البحث في حمزة مومبيبي عفوا، واللي هي كتخرج كتشمت فيه. واش هي ما يكونش لها دور او ما يكونش ليه دور، لانه هو اصلا راجل مبنت، ما يكونش له دور حتى هو في استدراج ولد الشنوية، لان ولد الشنوية حس براسو وفرعن، وكيف تنقول بحال بغا يبدا يتقوى عليهم. وهنا كنعرفوا ان الشبكة دائما فاش كيشوفوا شي واحد بغا يبدا يتقوى عليهم وهو كان صغير وبغا يكبر، خاصهم يصيفطوه، خاصهم يضحيو به باش ما تفضحش الشبكة كاملة. لكن اليوم بلي كنجيو للتسريب مثلا ديال مايا اللي كنعرفوا الراقصة مايا، هنا غادي نرجع بكم ليامات كوبي واليخت الفاخر، وعلى ما كنظن مدير الشركة ديال الفوسفات ولا شنو، وهما وسط البحر وناض الضجة ذاك الوقت. اليوم كاين تسريبات كتقول انها مشات وانها تعاملت مع ولد الشنوية وانها تخلصت ب50,000 درهم، ولد الشنوية تيقول لك كرا ليها الوطين ب1000 درهم والسهرة ب2000 درهم. اذا هنا اعتراف، وهذه راقصة راه كدير كلشي، راقصة كباريات.
والعديد من الأسماء. هنا دابا غادي نشوفوا واش مثلا البحث غادي يطال شي ناس في الإمارات، أولا غادي يضحيو بوت الشنوية مثلا، لأنه هو كان اللي كيتقداو، هو اللي كيوصلو، هو يعني كل شيء يتحمله هو، وتطمس القضية هنا، ويبقى دائما الملف غامض وما نعرفوش شكون رئيس الشبكة، الرئيس الكبير اللي كيسير هذا الشيء واللي كينظم هذا الشيء. وحنا ملي تنقولوا الشبكة ديال الدعارات كيدخل فيها كل شيء، كتدخل فيها المخدرات، المهلوسات، العديد من الأشياء. هادشي علاش انا تنقول لكم اودي راه قضيه الشنويه مربوطه بقضيه حمزه مومبيبي، لان سفيان طالوني ما عرفناه الدور ديالو اشنو هو، سعيده شرف ما بقيناش عارفين الدور ديالها اشنو هو، واش هاد الناس متورطين او لا هما اللي كيورطوا الناس اللي كيكونوا يديروا في الفضايح، وهكذا كيتم استقطابهم ويعرفوا عليهم كل شيء. يمكن هذا هو الرأي ديالي أو هذا هو التفكير ديالي، ولكن دائما تنقولوا في انتظار القضاء، لأن القضاء هو اللي غادي يقول لنا أن واش هادشي بصح كاين أو لا هادشي مفبرك. وأنا أستبعد أن هادشي يكون مفبرك، لأن باللي كيجي استدعاء ديال هشام المداح واللي هو كان معاه متورط معاه حتى هو في أعمال، وهو جا تيبكي وتيقول لك غنقول الحقيقه، اذا انت هو راه عارف شنو كاين متورط. ثم هاد العائله ديال ولد الشنويه راه خاصها كلها احنا مازال ما عرفناش دابا الاسماء اللي كتمشي على التفرقه الوطنيه، لان حتى نقولوا هاد البحث معمق وطويل بين المغرب والامارات، بين المرسل والمستقبل. انا ما رسلت حد وما استقبلت حد. ندوزو للموضوع الثاني، اعتقال ابو رضا. أنا طرحت سؤال وقلت أش دا بوريضة لمراكش مثلا، ومنين جاوه الفلوس؟ وحنا كنعرفوه غير متسكع وسكاري. منين جاو الفلوس باش مشى وباش يدعم مرايا في واحد الملف أصلا هو اللي ما كانش موجود وما يعرفوش وما يفهموش؟ لأن هاد الملف حنا نهار مشينا لمراكش حنا ثلاثة أصدقاء واللي هما ضري كنوجه ليه التحية والشكر، والأخ عبد الجليل البيضاوي كذلك التحية والشكر، والأخ ملقاسح التحية والشكر. فاش مشينا حنا لهذا الملف كنا حنا باربعة قلنا أن هذا الملف كبير علينا، وإلا مشينا في هذا الملف غادي يمشيو للحبس ويطلعوا يمسخوني. راهما يا دابا راهم كاينين موجودين يطلعوا يمسخوا عم عمارة، لأن حنا بلي تنقولوا شي حاجة تنعرفوا أش تنقولوا. وبلي قلنا أن هذه القضية ديال ولد الشنوية أنه راه كان متابع وكانوا ناس خدامين عليه في الاستدراج، لأن حنا بلا غادي نجيو مثلا حتى الخوك الجوك واللي هو تيقول لك راكم ما فاهمين والو، رانا لي شينويطات، يكون تا هو برقق به، يكون مشى تا هو ريكلاما به، راه هكا يدير هكا يفعل، أي راه كلشي ممكن. وهكذا القضية يلبسها ولد الشنوية بوحدو، والافراد الاخرين كلشي غادي تاني يزهق منها، الله اعلم. حنا دابا عاد تنقولوا غير تنهضروا وتنعطيو تحليل في هذا الشيء اللي واقع وهاد التسريبات وهاد الضجه اللي ناضت. وان دائما تنقول لكم اودي راه فاش كيبغيو يجيبوا شي واحد راه ما كيجيبوش على القضيه الاساسيه، كيجيبوه على شي قضيه اخرى، عاد من بعد كتجي القضيه الاساسيه. وهذا الشيء اللي وقع، لان المهدي من نهار جابوه على جابوه، وجابوا على حمزه مومبيبي، جابوا على قضايا اخرى شاكين به ناس اخرين. هادشي اللي وقع لولد الشنويه تا هو جا على قضيه اخرى شاكين به ناس، عاد من بعد تفتحت القضيه وتفتحوا المواضيع وهكذا بداو سخهم كيبان وكينتشر. وقلنا اليوم راه اخطر قضيه هي هاد القضيه ديال ولد الشنويه، راه كارثه، وخصوصا اذا كان التوقع ديالنا مرتبطه بحمزه مومبيبي، لان راه ما نقدروش نفصلوهم، راه كلهم بحال بحال، راه كلهم ديال الفساد وكلهم ديال المخدرات وكلهم ديال الدعاره، يعني شبكات راه بحال بحال. يمكن تغيير الاسماء والوجوه ولعبوا على بزاف د الحوايج، يمكن هادشي كلشي يكون،
ويمكن أن المخزن راه كان متبع القضية ما ناعش، تيقول لك عين المخزن لا تنام، وأنا راني مازال فايق معكم. دابا الزروالي كيتهم تحفة، قال لك اودي راه هو اللي زرف أبو رضا، لكن حنا قلنا السؤال شكون اللي عطاه الفلوس باش يمشي لمراكش، باش يمشي لمراكش ويبات في مراكش ويسكر في مراكش ويحيح في مراكش ويتعتقل في مراكش، والخصوم خرجوا تيردوا. عندنا تحفة بريء وأن الزروالي مشى للتيك توك وهجموا عليه بطبيعة الحال. راه أي واحد كيمشي لشي بلاصة وتيبغي يتواجه ويفرض راسو راه بطبيعة الحال غادي يلقى مواجهات. وقالوا أنه بغى يركب على القضية وكذا، ولكن ماشي هذا هو الموضوع ديالي الحقيقي. هذا غادي نرجعوا ليه في قناة تانية صوت المصداقية 2، وغنديروا واحد الله. لكن بلي غادي نجيو للخصوم، غادي نجيو ندقر الخشب مثلا، واللي هو نقر تاني نقرها مع هيئة المحامين ديال مراكش، واللي تيقول لك اودي عصابة اللي شدوا أبو رضا. أو تا شكون هو أبو رضا؟ طابلو اسكوبار، ولا إبراهيم الماري، الحاج إبراهيم واللي هو دابا مطلوب المواجهة. واحد سكيح مشى زبلها وراه داو للحبس. اشنو وباغين راه كذا وما كنتش دخلك. وتعرف الله دابا مثلا السؤال هذا مطروح عليا وعليكم، واحد تيقول لك حقوقي، وحنا كنعرفوا الحقوقي تيقول الاداب والاخلاق وداكشي، وهو مصور لنا العوره ديال مراتو وفي اللايف باش التجاره. انت كتاجر في الدعاره، هذه راه نوع من الدعاره، يعني انت كتاجر نوع من الدعاره ومازال طريق عينك على الزروالي. لان اليوم كاع نتوما هاد خصوم الزروالي كلكم دابا بان الوضع ديالكم، وكاينين متورطين اللي غادي يمشيو للحبس في قضيه الزروالي. وحنا تنقولوا الزروالي كاع الا كتب عليه الحبس راه كان يدافع على حقه وسالينا الموضوع، ولكن نتوما علاش كتدافعوا؟ هذا هو المشكل. علاش كتدافعوا على المشاهده؟ بدات كطيح. كتدافعوا على الناس اللي كيتعاونوا معاكم باش ما يتخلاوش عليكم، غادي يجي واحد الوقت يتخلاو عليكم. لان قلنا هاد القضيه ديال الزروالي راه ماشي شي حاجه، ماشي شي شبكه ديال الدعاره او لا التجاره في البشر اللي كتقولوا ها التجاره في البشر اللي ديال الصح، هي هذه ديال ولد الشنويه اللي البيع 10 ديال بصح، واللي مايا كتقول لك خدات 50,000 درهم وهو خدا 60,000 اورو، 50,000 اورو عفوا، وهو خدا 6000 اورو. شو الفلوس؟ قال لك المال، قال لك المال والصيغه. المال والصيغه عذاب، عذاب. لأن الطمع والغرور أشياء خداعة كتدفعك للمحرمات، ولكن في النهاية كتلقى راسك غارق حتى الودنين. وهادشي كلكم غادي تغرقوا مع الزروالي. سيدي إلى هنا أستودعكم بالله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى اللقاء في فرصة قادمة وأحلى تعظيم سلام.